جبران يا جبران ما بك صامت والدرترات تخدر الأسماع والأرض يذبحها البشور كأنه بدم البراءة يسكر الأتباع. لم يبق فينا سيد في رزقه، فلاحنا هجر الكروم وباعا، والحرف وسخه الرعاع، فلن ترى حرفا كحرفك مشركا لماعا. جبران إن لم تعطني من وهجه وهجا فلن تعتادني الأنوار. هذا السفير الحاضن الشعب، انتبه، هذا السفير الحاضن الشعب، انتبه، إن اللطيف بلطفه صوار. فانظر إليه، فانظر إليه جالسا في سؤدد كل الممالك إن حكى تنهار. هو فخرنا وحبيبنا وسفيرنا، إن أشرقت يده اصطفاك نهار. عطارنا ثمر الكتابة وحدها تختال، إن كرأ الخلود كتابا فهي الأخية، لو حرمن أخية وهي الأمومة تسكب الأطياب، وهي الأبية إن تطاولت الأنا، وهي الشريفة تسحر الألباب، والفكر بعدك متعب في سيره لو لم يعبئ حبرها الآداب. نعمان حرب الحاتمي محبة وتألكا وتوددا ونضالا، قد راح يسمع من حقول حروفنا كمحا ليخزن في العقول خلالا. نامت سويداء العيون على غد، أنواره حملت لنا أنشيلا، تلك الأديبة في مهاجرنا إذا قالت قلوب تنشد الأقوال. الشعر ما لم تحتضنه روابط أضحى لكافور الزعامة كاتبا، وتبلبلت أفكاره وتضاربت وتسلقوه مآربا ومناصبا. فالشعر منذ البدء ثورة أمة جاءت لتزكي في النفوس مطالبا، والشعر ما بالشعر من متخلد إلا إذا قتل الطغاة مواهبا. لا لست أطمع بالجوائز، إنها عند التنافس فتنة وغرور، وأنا اعتنقتك يوم أورك سنبلي وتعطقت في أرفليس نذور. ما كل هذا الطيب من أزهارنا حتى ولا الأنوار والبخور. الدرب دربك إن تفحصت الخطى، كنا على خطو النبي نسير. صدق صدق أيا جبران مطلق شاعر يستره فك الغباء يزول،
إنا بأرض الهزر نلهب شعرنا لتموت في أرض الجدود فلول. ولقد كتبتك فيدة عن موطن سيزغرد الأحباب حين أقول. لبنان في بغداد شيد مسكنا غناه تسلة واصطفته عقول. شكرا.